جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. ابنك عانى من الأخطاء الكتيرة اللي عملتها يا ابني، ودفع ثمن الأفعال اللي عملها أبوك حتى قبل ما يولد على هالدنيا. بدمه الطاهر غسل ذنوب كل العيلة وحرركم من كل الجرايم البشعة اللي عملتوها لما أخذ أول وآخر نفس لإله. شو عم تقولي يا أمي؟ شو عم تقولي يا أمي؟ ما ممكن يصير شي لابني، هذا مو ممكن. هذا اللي صار يا شانار، هذا اللي صار. بدل ما يجي ويعيش كل لحظة مثلنا، ربنا حرره من العالم تبعنا. ابنك ما اجى على هذا العالم الوسخ اللي عايشينه انتو، ما اجى على هاي الدنيا كلها. راح قبل ما يتوسخ بأعمالكم البشعة. ما عم بقدر أفهم شو هاللعنة الكبيرة اللي مكتوبة على بيتنا، لحتى بضربة وحدة راح منا كل شي. خليكي قوية خالتي، إذا انهارت العيلة مين رح يهتم بمرت أخي جياري؟ المسكينة حتى ما عم تقبل تحكي مع حدا يا كاتيا. ما تنسي إنها خسرت ابنها.